مساكم الله بالخير وحياكم الله معنا في حلقة جديدة من برنامج بصراحة، وضيفي لهذا اليوم مرشح الدائرة الخامسة الدكتور خالد شخير المطيري. مساك الله بالخير ابو بدر. مساك الله بالخير حياك ابو فارس، الله يحييك. يا هلا فيك دكتور. يعني انا ما ابي ابدا الحلقة واتجاوز الكلمة الشهيرة اللي انعرفت عن دكتور خالد شخير المطيري، ودائما تردد ترى بالسوشيال ميديا: تكفون. نعم. تكفون يا الربع. شنو سالفة كلمة تكفون؟ أول شيء يعني لازم نتكلم عن حقيقة هذا الموضوع. نعم. أنا كنت مريض وقتها، وكل الندوات اللي أقمناها في ذيك السنة كنت أتكلم فيها. نعم. هذه الندوة تحديدا كنت تعبان وأنا عندي مشكلة بالأحبال الصوتية قديمة. نعم. فجيت وقلت ما راح أتكلم اليوم. وترى هذا الكلام الإعلام الفاسد اللي ذيك الفترة كان يحارب بعض الأسماء. نعم. اجتزأوا اقتطعوا هذا الجزء وروجوه ولم ينقلوا الكلام كاملا. أنا تكلمت قلت أنا مريض اليوم ما أقدر أتكلم، لكن لسبب إذا يذكرون المشاهدين وكل الكويت يذكرون، ذيك الأيام كان في قناة إحدى القنوات أو قضية شهيرة، قناة الوطن تحديدا، يعني كان فيها قضية وفيها كان في شخص يسيء لبعض مكونات المجتمع. خرجوا الناس إلى قناة الوطن وصارت مشاكل وصارت قضية وكانوا في السجن. فجيت وتكلمت أمام الجماهير في مقر الانتخابي للقائمة، وقلت أنا ما أقدر أتكلم، أنا عندي مشكلة صوتي تعب، لكن أبيت إني أتكلم. وقلت لهم أنا مجروح، أنا مغبون إن عيال الكويت في السجن، فلذلك أنا أرجوكم. وكنت أوجه كلامي للقائمة القبائل المتحالفة. نعم. فالبعض حاول يصور ما كنت أقول، قلت أقول أرجوكم التزموا وطلعوا ناس، ترى عيالنا بالسجن وهذه موجودة، ترى عيال الكويت بالسجن. وكل يعني إن شاء الله أغلب الموجودين في ندوة أحياء ويعرفون هذا الأمر تماما. بس الفكرة اللي خذوها أن تكفون صوتوني. تكفون صوتوني. هذا الكلام يعني ما كان بهالطريقة، يعني عرفت. نعم. أنا قلت وهذا الكلام موجود والناس أحياء، بس اقتطع الجزء. نعم. هذا جانب. الجانب الآخر يعني تصوير خالد شخير إنه قال تكفون نجح، يعني أنا ما ألوم البعض، لكن لازم أوضح أمر. هذا أمر أول شيء لازم نتفق إنه غير صحيح، وضحت لك. الأمر الآخر، أنا بعد هالندوة أنا دخلت المجلس 4 شهور، خذلت الناس. بعد أنا ما أتكلم الإجابة، أتكلم إجابة للشعب الكويتي. دخلت المجلس خذلت الناس. بعد المجلس وهي التجربة الأبرز في حراك استمر من 2012 ل 2022، خذلت الناس. فالقضية قضية استخدام. نعم. يعني استقطاع مشهد أو جزء بسيط وتسوير للناس. أنا كنت ساكت طول هالفترة ولا كنت أبرد، يعني يشوفون يتكلمون بتويتر وكذا. بس الآن يعني بعد ما سألتني أحتاج أن أوضح للناس اللي هي تعرف، الناس حضرت وتعرف قضية تصوير الأمور بغير وجه الحقيقة. هذا أمر ما حد يقبله. طالما سألتني أنا بينت لك هذه قصة الفيديو اللي الآن بعض الخصوم الانتخابيين والسياسيين يردون يستخدمونها مرة ثانية فقط. يعني نعم. أنا اليوم إذا ما لقيت علي إلا الموضوع هذا فأنا بخير الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله ما عليك إلا الله خير. يطول بعمرك. دكتور، يعني قبل 10 سنوات كانت لك تجربة انتخابية ناجحة اللي نعم. هي يعني مجلس 2012، وهذا المجلس أبطل بحكم المحكمة الدستورية، وأنت قلت أنها تجربة كانت يعني تجربة قصيرة 4 أشهر. أبي أتكلم عن هذه التجربة، حدثني عنها. ولا شك أن التجربة قصيرة، يعني ما كانت تجربة طويلة. لا شك أنا استفدت من التجربة هذه، استفدت في الاحتكاك مع بعض الرموز البرلمانية في مجلس 2012. استفدت من تجربة أول أغلبية معارضة كنت أنا موجود معاها. استفدت في التنسيق في إدارة المجلس في ذيك الفترة في قضية أن الاجتماع على قوانين. أنا كنت عضو في 3 لجان، اللجنة التعليمية ولجنة المعاقين ولجنة الأعراض والشكاوى. نعم. يعني لقصر المدة أنا قلت لك استفدت من نموذج أول أغلبية أنا كنت فيها، أول أغلبية معارضة. يعني أنا مع أن العضو دائما يتدرج في استخدام المساءلة. يعني في قضية أنك أنت الآن لما تجي وأنا بستجوب الوزير الفلاني،
انا وجهه نظري في مجلس 2012 اللي استخدمته انا على الاقل، اني انا استخدمت اجراءات الطبيعيه اللي نص عليها الدستور، السؤال البرلماني ومتابعه هذا السؤال البرلماني، وبعد ذلك الاستجواب. انا كان لي تجربه مع وزيرين، نعم. وزير الدفاع السابق الشيخ احمد الخالد، ووزير الخارجيه السابق اللي هو الشيخ صباح الخالد. استخدمت نفس الاسلوب. كان هناك فيه مواطن كويتي معلوم المكان في العراق ايام احداث 2003، معلوم المكان، وحاولنا نتواصل مع يعني بعض الجهات الرسميه، وطلعت انا على البوديوم وتكلمت، قلت اذا لم يكن هناك اجراءات واضحه للمواطن علي الحربي، نعم. انا مضطر اني استجوب رئيس وزير الخارجيه اللي كان انذاك الشيخ صباح الخالد. نعم. الشيخ صباح الخالد كلمني وكلمني نائب وزير الخارجيه او وكيل وزاره الخارجيه السابق اللي كان في ذيك الفتره قبل ان يتغير مسماه، خالد الجار الله، والتقيت فيه وبين لي الجديه الى ان وصلني للنتيجه ان عاد المواطن علي الحربي الى الكويت. استخدمت كذلك وزير الدفاع الشيخ احمد الخالد، كان هناك مشاكل كثيره وكلموني الاخوه في الاغلبيه وقالوا انتظر، يعني لا تقدم استجواب، اذا عندك نقاط ممكن هذه النقاط يعالجها الوزير، واحنا اليوم ما نبي يعني اذا كان الوزير بيعالج الخلل شو المشكله يعني. فاعطيته النقاط وفي اسئله عليهم، في صفقه طائرات، في تجاوز مع الضباط في الماده 81 قانون الجيش، في تعيين بنته انذاك كانت رئيسه القسم ب 2012، اليوم هي وكيله مساعده، كنت مقدم سؤال برلماني، اسئله كثيره يعني. تدرجت في المساءلة بالضبط الى ان وصلنا الى ابطل المجلس. قدمت كتاب، يعني اذكر كان الاخ الله يشافيه ويعافيه الاخ رياض العدساني، نعم. قدم طلب تشكيل لجنه للتحقيقات في استثمارات التأمينات الاجتماعيه في 2012. فاول واحد وقع معه الطلب انا، وقعت معاه الطلب بالموافقه، وقلت حق الاخ رياض انا عندي طلب مماثل، نشكل لجنه تحقيق في استثماراتنا الخارجيه، نفس المكتب هذا اللي بيجي بيحقق في استثماراتنا في التأمينات، نبي نفسه يحقق في الاستثمارات الخارجيه. اليوم منو كويتي يعرف شنو حجم ارتفاع الاستثمارات، وين قاعد نستثمر، هل حنا ماشيين بشكل جيد؟ معلومات سريه يعني. بالضبط، فانا ما عندي مشكله، خلي يجينا شيء علمي. اليوم الان حتى معلومات سريه في صندوق التأمينات الاجتماعيه، استثماراتنا في التأمينات الاجتماعيه قدمنا طلب وافقوا عليه. انا قدمت طلب مماثل في ذيك الفتره ان نشكل لجنه، نفس اللجنه هذه محايده او لجنه خارجيه تجي تحقق شوف شنو استثماراتنا في مثل ما هي في التأمينات في الخارج. انا قدمت يعني لضيق الفتره قدمت كثير من الاسئله وقدمت، بس انا بتكلم على يعني ابرز ما الامور اللي يعني اللي قدمتها في الاقتراحات. انا قدمت مع مجموعه من النواب اقتراح محكمه الاسره، نعم، اللي تم انشاؤها ب 2016. صحيح. يعني هذا الاقتراح كان في 2012، تم اقراره في 2016 بالضبط، محكمه الاسره بالضبط. هذا تقدمنا فيه في 19/3/2012. نعم. وقررت محكمه الاسره بفضل الله سبحانه وتعالى في 2016. قدمت كذلك قانون مختص في يعني البعض يقول انه والله يعني في ملف البدون مثلا، انه والله حنا يعني البدون يعني الناس قاعد يتكلمون كلام في الانتخابات وبعد الانتخابات. لا، انا وغيري يعني انا حتى لا انصر، يعني قدمنا في قانون في موضوع البدون تكلمنا عن نقاط اساسيه، يعني انا ما بس بذكر جزء بسيط منها. تفضل. تكلمنا عن اصدار شهادات الميلاد والوفاه، اصدار جوازات، وثائق الزواج، اصدار رخص القياده، العلاج المجاني، حريه التنقل خارج البلاد، يعني التعليم المجاني اللي الان الدوله. اي نعم. ففي نقاط كثيره ذكرناها. الفتره السابقه الحكومه، يعني هذا كان ب 11/4/2012، الفتره السابقه الحكومه
ما كانت جادة في قضية البذور، حتى في الاقتراحات السابقة ما كانت جادة. أنا متفائل في العهد الجديد أن هناك الى الان هذه الازمه قاعد تكبر، يعني أي بالضبط. لم يتم حل مشاكلهم. وأنا جاي لها، يعني راح أتكلم لها بنوع من يعني بشيء من التفصيل بسيط. جميل. هو حتى لا أطيل يعني في موضوع الاقتراح الآخر اللي هو تثمين أم الهيمان. تثمين أم الهيمان كان هذا الاقتراح. شنو السبب تثمين أم إن الهيمان؟ إن في تقارير رفعت إن هذه المنطقة ما هي صالحة. موبوءة. نعم، إن هذه التقارير بيها شوف هني يقول إن 50,000 مواطن يعيشون تحت خطر السموم الكيميائية. هذا كلام أنا مقدمه في 16/5، وللأمانة يعني أنا مقدمه مع مجموعة من النواب في 16/5 في 2012. طلع حكم قضائي المحكمة مؤخرا يقول إن هذه المنطقة غير صالحة للسكن. الأمر الأخير اللي أنا قلته قبل الانتخابات وقدمته في 3/6 اللي هو نقل المنشآت العسكرية والمباني العسكرية خارج منطقة يعني اليوم الكل يعلم أن لما تعرضنا للغزو في 90 دش الجيش العراقي وصعد في فوق وزارة الكهرباء وشاف تحته الجيش جنب الحرس جنب الداخلية. فأول شيء ما هي حصافة أنك تحط المؤسسات العسكرية كلها جنب بعض متلاصقة. الأمر الآخر سويت زحمة داخل العاصمة. الأمر المهم أنه يجب أن هذه الأمور أن تكون خارج الأسوار المناطق المدنية يعني. بالضبط. لأن لسبب يعني أنت اليوم ترى لما يتكلمون والله ما في كلفة، اليوم كلها يعني بركسات وكلها اللي داخل الكلية يجيبون. فأنت انقل هذه الجهات الثلاث العسكرية، حط مثلا واحدة بالجنوب واحدة بالشمال واحدة في الوسط في صوب صبحان، وسوي نفس النفط الآن كلهم يداومون الشركات في الأحمدي في المكتب مؤسسة مكتبهم الرئيسي صحيح. في الديرة. أنت كذلك حط مثلا القيادة العليا لهذه الجهات وزع القيادات. القيادة موجودة، لكن الوحدات العسكرية هذه التدريبية تكون خارج جميل. نعم. جميل. يعني هذه باختصار المقترحات والمشاريع اللي نعم. تقدمتها خلال 4 أشهر نعم. من عمر مجلس 2012. نعم. بعد مجلس 2012 نعم. أبو بدر يعني جاءت حملة المقاطعة الضخمة صحيح يعني بقيادة رموز المعارضة والتكتلات السياسية المؤثرة. يعني هل تعتقد بأن تجربة المقاطعة كانت تجربة ناجحة بالتأثير على السلطة ولا لا؟ يعني شوف دائما أنا أقول شغلة مهمة، أن الحكم قبل النتائج يعني يختلف عن الحكم بعد النتائج. جميل. يعني احنا الآن لما نجي بعد 10 سنوات من المقاطعة نقول لو كنتم احنا ترى في ذيك الفترة كنا نحتاج قرار. نعم. يعني ممكن كثير من الناس كانوا معانا في المقاطعة بس يقول لو ما كنت احنا ذيك الفترة كان خطأ صواب ما حد يدري. بس لما تجيني بعد 10 سنوات تقول لو كنتم قاطعتم. انت قبل 10 سنوات ما تقدر تقيم النتائج لان على ارض الواقع ما شفت شيء بعد. نعم. بس الحين بعد 10 سنوات اذا انت تبي تقيم هذه التجربة. الموقف كان بحجم الحدث اللي صار. نعم. بوجهة نظري ان المقاطعة في ذيك الفترة كانت مستحقة. في ذيك الفترة. اليوم لا تغير الوضع. فأنت لما تقولي والله إن إحنا قاطعنا إن المقاطعة كانت إيجابية، لا إحنا ترى يعني جزء من فوائد المقاطعة إنك كشفت للشعب الكويتي إن المعارضة يعني ما عندها أهداف مثل ما يروج لها بعض الناس القراب من السلطة، ما عندنا مشكلة ترى مع لا الأسرة ولا الحكومة. والمعارضة هي تعطل التنمية، فأبو عندك الآن كشف هالادعاءات الزايدة إنك أنت ما عندك أي مشكلة في قضية انك انت المعارضة كانت تعطل التنمية، وناس كانت يعني في ناس جزء من الناس كان يقول هالكلام. يبقى طلعنا قاطعنا وجاء شفتوا البلاوي اللي صارت صندوق الجيش وصندوق الماليزي وكذا كلها جت في طيب بعد المعارضة عن المشهد السياسي خلال 10 سنوات عن طريق عدم المشاركة مقاطعة، شو اللي أنتجه؟ أنتج مشاكل كثيرة. بس أنا اليوم مثل ما قلت لك يعني أنا اليوم ما أتكلم عن نفسي، أتكلم عن المعارضة بشكل عام وعلى رأسهم. يعني أبو عبد العزيز راح يشارك في الانتخابات. نعم. السيد أحمد السعدون. نعم. اليوم لما أشارك وأحس إن مثلا الوضع القضية مش صوت أو صوتين، القضية في بيئة صالحة للعمل للإنجاز، هذا اللي خلى أبو عبد العزيز وغيره وأنا منهم إن ننزل الانتخابات. إن الآن نتوقع أن الآن في بيئة صالحة
للإصلاح السياسي. طيب أمام هذه البيئة المنتظرة للإصلاح السياسي بعد 29/9 احنا أمام مجلس أمة جديد، فصل صحيح. تشريعي جديد. هذا المجلس يخلو من الرئيسين مرزوق الغانم وصباح الخالد. نعم. شنو الاستحقاقات المطلوبة على مجلس الأمة؟ والله يعني الاستحقاقات المطلوبة على مجلس الأمة، أنا بوجهة نظري أن خطاب سمو الأمير اللي يلقاه سمو ولي العهد وضع خارطة للطريق، أنه يجب أن يكون إصلاح شامل، وتحدث في الخطاب عن تدخل السلطة التشريعية بالسلطة التنفيذية، وتحدث كذلك بالخطاب أن السلطة التنفيذية لم تقم بأدوارها. أنا أعتقد بوجهة نظري إحنا المطالبين الآن كمرشحين قبل النجاح في الانتخابات أنا وغيري، نعم، أن نهتم في مؤسستنا. أنا جاي على موضوع الحكومة، لكن البعض الآن في الدواوين شنو خطة عملكم؟ أنا بس أحب أوضح نقطة مهمة جدا، أن خطة العمل أو برنامج الانتخابي كبرنامج تضعه في الانتخابات اللي فيها قوائم، فيها جماعات حزبية. ينزل الحزب، حتى لما تقول لي الآن في جماعات حزبية، لا الأمر يختلف. الجماعات الحزبية مثلا في تركيا، في أمريكا، في أي مكان، ذولي مرشحين، نعم، وينزلون انتخابات ويقولون عندهم برنامج انتخابي، إذا نجحوا وحصلوا على أغلبية يكلفون هم يكونون الحكومة، هم نعم. الحكومة يكونون. نعم. فهذا الفرق بين أنك أنت الآن شنو عندك برنامج انتخابي. أنا أعتقد أن احنا عندنا أول شيء إصلاح المؤسسة التشريعية، أول شيء احنا نصلحها. اليوم نشوف في بوادر تصريحات السلطة القضائية تكويت مرضى القضاء، في كذا، في تغييرات، كذلك السلطة التنفيذية في كذا، في إصلاحات. السلطة التشريعية بالضبط، أوجه إصلاحها. احنا بالضبط. أنا جايك أوجه الإصلاح في السلطة التشريعية. أول شيء في 3 قضايا. أول قضية الدستور. احنا اليوم أنا أشوف بوجهة نظري إنه ما في ظروف مواتية لإصلاح الدستور كثر هالظروف هذه. توافق القيادة السياسية مع الحكومة، مع ما أقول المعارضة، مع نقول الفريق الإصلاحي. جميل. فهناك مواد يعني بس بعرج عليها بشكل سريع. صح. طبعا هي 3 نقاط: إصلاح يعني تعديل الدستور، إصلاح اللائحة الداخلية، بعض القوانين المهمة اللي يجب إقرارها في المرحلة القادمة. أتكلم عن إصلاح الدستور، يعني في شغلات وهي أسباب مشاكلنا الفترة السابقة. اللي هي أول شيء قانون تشكيل المحكمة الدستورية. أول شيء قانون تشكيل المحكمة هذه نصت على أنها يعني قانون المحكمة الدستورية في المذكرة التفسيرية تتكلم أنها يعني هذه جهة قضائية. نعم. ما هي محكمة. الحاصل عندنا الآن هذه محكمة قضاة. نعم. بينما في المذكرة التفسيرية ما تتكلم المحكمة الدستورية عن قضاة، تتكلم عن قضاة ونواب ووزراء، لأن هذه محكمة ذات طبيعة سياسية. يعني بمشاركة ال3 سلطات. بالضبط. نعم. لأن أصلا إحنا دستور الآن لما نجي الدستور نفسه في المادة 105 و 174. نعم. ومادة 175. مادة 174 تتكلم عن ضوابط. المادة 174 تكلم عن الضوابط وحط ضابطين فقط للتعديل. أول شيء قال بعد 5 سنوات من تطبيق الدستور اللي طبق في 62 افترض في 67 شفنا مكان من خلل في الدستور. الدستور ترى مو قرآن. صحيح. البعض يقول الدستور ترى ما هو قرآن، ما في صالح لكل زمان ومكان إلا القرآن. البقية واضع الدستور في المادة 174 175 قالوا يجب تعديله، حطوا ضابطين فقط: لا يتعارض المادة 4 قانون توارث الإمارة، وأن يكون لي مزيد من الحريات. جميل. أنا عندي مواد كثيرة بس بذكر يعني على عجالة أذكر يعني في قوانين أصلا متضاربة مع الدستور. يعني قانون الجنسية اللي تكلمنا عنه، قانون الجنسية متضارب مع الدستور، إنه يقول لا يجوز للقضاء النظر في مسائل الجنسية. يعتبرها من المسائل السيادية. الدستورية مادة 166 من الدستور إن قضية في قضية القضاء في المادة 166 هذه مادة 166 حق التقاضي مكفول للناس. فأنت شلون تقول هني في قانون الجنسية أنك ما يجوز للقضاء النظر في الموضوع؟
فهذه من النقاط المهمة. في أمر في النقاط بشكل يعني سريع، في المادة 80 من الدستور اللي تكلمت عن عدد النواب. اليوم احنا ترى 62 في عام 62 كم عدد الكويتيين؟ 1,400,000 تقريبا. بالضبط 50 لا اللي يصوتون يعني. اللي يصوتون الآن شوف الدائرة الخامسة، الدائرة الخامسة قريب الحين احنا عندنا نصيب الأسد. بالضبط. فقضية تعديل الدستور تغيير العدد من 50 هذا الآن أعتقد أنه لازم، لأن لازم نعدل الدستور. المادة الثانية المادة 98. المادة 98 تتكلم عن على الحكومة تشكيل فور تشكيلها تقديم برنامج إلى مجلس الأمة وللمجلس أن يبدي رأيه الملاحظات. أول شيء ما كانت مطبقة في السابق، الآن قاعد تطبق في المجالس الأخيرة. بس في تعديل عليها اللي هو شنو؟ إن نقول إن ما يكون أن للمجلس أن يبدي رأي، لكن إنه يتعدل أن يكون هناك اشتراط أخذ ثقة المجلس ابتداء من أول يوم، أن يكون في تصويت على الخطة، موافقة وعدم موافقة. المادة الرابعة المادة 116 تتكلم عن ما يجوز أن احنا نتكلم في المادة 50 عن فصل السلطات. حتى في خطاب سمو الأمير القاسم والعيد أكد على فصل السلطات، والمادة 55 من الدستور تؤكد على فصل السلطات. تعلم أخوي علي، يعلم أخوي المشاهد، أن المادة 50 هذه في قضية السلطة التشريعية، أن لا يجوز انعقاد السلطة التشريعية إلا بحضور واحد من السلطة التنفيذية. فأمور السلطة التشريعية كلها تعطل معلقة على وترهن على شخص، معلقة على السلطة التنفيذية. فوين فصل السلطات؟ التعديل شو يقول نضيف عبارة دون أن يكون حضورها يجب أن تمثل الوزارة في جلسات مجلس الأمة برئيسها أو أعضائها. نضيف عبارة نقول دون أن يعد حضورها شرطا لصحة انعقاد الجلسات. يعني هذا صار عليه لغط في المهم يكون في نصاب وتعقد الجلسة. اللائحة الداخلية بعجالة 3 نقاط. احنا عندنا اللائحة الداخلية الحين وبعض القوانين اللي قلت اللائحة الداخلية من ضمن استحقاقات الداخلية. أول نقطة تعديل المادة 35 من اللائحة الداخلية، تصويت سري. ليش سري؟ ليش تصويت المناصب سري؟ يعني أنا اليوم أراعي والله ما بصوت حق أبو فارس، بصوت حق أبو فارس في نائب الرئيس، ما بصوت حق خالد ما ودي يزعل فخليتها سرية، ولا أنا مصوت حق أبو فارس أبي رأي أبو فارس أمام العلن. يجب الأصل في المؤسسات التشريعية الشفافية جميل والوضوح مع الناس. فقضية تعديل المادة 35 أن التصويت علني، خلي الناس تعرف أنت صوت حق منه. ما في شنو المشكلة فيها؟ أنك تكون أنت واضح للناس اللي صوتوا لك، بيعرفون أنت صوت حق منه. واقع الأمر اللي قاعد يصير شنو؟ صوتي لفلان لا نصوت لفلان. التجارب السيئة اللي شفناها الفترة السابقة، أنا خاصة مجلس 2020 يعني واللي قبله والله صوتي كان لفلان وأنا صوت. ليش؟ خلي عندك جرأة واجه الناس، قول صوتي لفلان صوت لفلان علني. فهذا أمر لازم يعدل. المادة الثانية اللي هي اللائحة الداخلية المادة 17، وهذه نقطة مهمة جدا اللي تتكلم عن يعني تتكلم عن الاستجوابات اللي تكون يعني هم حاطين أسبوعين اللي هي قضية إن أو عفوا المادة 135 المادة 135. نعم. المادة 17 تتكلم صارت مع يوسف الفضالة. المادة 17 من اللائحة الداخلية اللي شنو تقول؟ الخاصة باستقالة نائب مجلس الأمة أن يكون قرار المجلس بقبولها تلقائي دون أن يكون له حق رفضه. ليش واحد عضو مجلس الأمة قدم استقالته؟ حياك الله. يعني اليوم في كل مؤسسات الدولة واحد قاضي قدم استقالته، وزير قدم استقالته، ليش اخليه تصويته؟ وقدم استقالته. وين مشكلة هذه؟ صارت معانا. ليش احنا نقول تقييم الدستور؟ قيمنا وشفنا طحنا في المشكلة. نعم. مجلس مرزوق تعلق استقالة النائب سنتين الكويت كلها، وحرم الدائرة الثالثة من شخص ممثل للدائرة الثالثة طول الفترة هذه. ما عرض، ما قدم، ما في جلسة. فأنا أقول هذه إنه مجرد يتقدم قبولها تلقائي. صحيح. المادة 135 آخر شيء باللائحة الداخلية هم طحنا فيها مشاكل في اللائحة الداخلية. نعم. إن الخاصة بطلب تأجيل الاستجواب في الفقرة الأخيرة، ولا يكون التأجيل أكثر من هذه المدة إلا الحين الوزير إذا عنده استجواب كم يأجل؟ أسبوعين. يعني حاطين فيها شغلة شو يقولون؟ ولا يكون التأجيل أكثر من هذه المدة إلا بموافقة أغلبية المجلس. هذه يجب هذه العبارة أن تلغى. زين. ويكتب شنو هني؟ إن فقط أسبوعين ولا يجوز أكثر من ذلك. نعم. المزمع وين طحنا فيه؟
هني ترى طحنا بالمزمع. هذا الترك. بالضبط، هني طحنا بالمزمع. نعم. اللي هو شنو؟ الا بموافقه اغلبيه المجلس. احنا لما نشيل خلاص اسبوعين نقطه فقط، هني دشوا على المزمع ان جميل. المجلس يصوت. استجوابات رئيس الوزراء السابق ناصر محمد دشوا هني. احنا لازم نحدد يعني هذه الامور بالتالي المهمة. يعني احنا تكلمنا عن تعديل بعض مواد الدستور وتعديل نعم. ايضا بعض مواد اللائحه الداخليه صحيح. للمجلس. ابي القوانين اللي تعتبر يعني من اولوياتك. نعم. وتعتبر استحقاقات مجلس الامه القادم. يعني شوف انا تكلمت عن نعم. انا وجهه نظري اول نظام، يعني اول قانون النظام الانتخابي. يجب ان يكون نظام انتخابي عادل. يعني قضيه ان دائره مثلا 5 عددهم 244,000 تقريبا ودائره 70,000، هذا ما هو يعني باي دوله في العالم يصير. فانا بوجهه نظري ان قضيه توزيع الدوائر توزيع عادل استحقاق قادم على السلطه التشريعيه. امر اخر ما يصير بوجهه نظري ان انت دائرتك يلي بالدائره الاولى والثانيه والثالثه يطلعون 10 نواب يمثلون الدائره وانت ما لك حق الا تختار واحد. فقضيه عدد الاصوات انا اشوف انه مهم، يعني قضيه حكر على صوت واحد. يفترض الان الصوت الواحد يتغير، توزيع الدوائر يتغير، صوتين يعتبر عادل، يعني اقصد ان 3 4 يعتبر عادل، يعني راح نقع بنفس المطب. لا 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 لا، شوف انا الدوائر 25 انا اعتقد انها في جانب العداله عندها مشكله، بس في جانب التمثيل حقيقي. لان في الدوائر 25 كنت تصوت حق 2 من النواب. صحيح. دائرتك مثلا دائرتي واللي ينجحون 2 واللي ينجحون 2 فيكون لك حق في ايصال 2 عن دائرتك، لكن الحين 10 قاعد يوصلون، انت ما لك حق لا تصوت حق واحد. فانا اقصد النظام يجب ان يخدم موضوع العداله وعدد الاصوات. الامر الاخر البدون. يعني انا اليوم هذه المشكله مشكله حقيقيه وكبيره ترى، وانا اقول ان هذه الفتره يعني اللي قاعد نلمس فيها نيه للانجاز ونيه لطي الملفات السابقه. انا ما اقول يعني اشرق واغرب واتكلم، انا قاعد اقول في اتفاق على قانون اللي قدموه جمعيه المحامين. انا قعدت مع بعض القيادات يعني بعض الجمعيات الناشطين والجمعيات البدون وسالتهم سؤال واضح، انتم راغبين يعني موضوع القانون البدون اللي قدمته جمعيه المحامين هذا تعتقدون انه منصف؟ قالوا منصف. فاليوم هذا القانون مقدم من جمعيه مهمه ومعروفه، جمعيه المحامين الكويتيه، واعتقد ان هذا القانون يجب ان يقر ويحل هذه الازمه او يطوي هذا الملف نهائيا. بالضبط. يعني اصحاب الشيء قاعد يقولون هذا القانون هو يحل المشكله، واعتقد في توافق حتى في المجلس السابق، بس ما راى انه قانون جمعيه المحامين. قانون جمعيه المحامين يعني هذا القانون قانون مهم جدا. هناك كذلك يعني قانون المسيء والقوانين المقيده للحريات. ما يعقل اخوي علي ان كويتيين مهجرين كويتيين بالسجن عشان قوانين وضعتها المجالس السابقه. يعني تخيل كويتي مهجر عشان رتويت، كويتي بالسجن او كويتيه مهجره عشان رتويت، كويتي بالسجن عشان رتويت. هذه قوانين يفترض ان تنسب باسرع وقت. جميع القوانين المقيده للحريات من ضمن المسيء، قانون المسيء، قانون الجرائم الالكترونيه، هذا قانون الاعدام السياسي. يعني في النهايه هذه القوانين المقيده كلها للحريات يجب ان تعدل. الامر الاخير القانون الاخير يعني قانون مهم، قانون الغرفه. يعني صار كلام الغرفه، يعني انا ما ادري يعني شنو مشكله الغرفه في قضيه ان لا تكلم. قالوا احنا قانوننا سابق ولا عندنا مشكله فيه. انا عندي يعني اقتراح باذن الله راح اقدمه في المجلس القادم اذا الله وفقنا، اللي هم يبونه بحقيقه ان اليوم ليش الغرفه محتكره عند ناس معينين؟ اليوم المناطق التجاريه في التجار في المناطق الجنوبيه عندهم توسع الان في صباح الاحمد وفي تجار في المناطق الشماليه في الجاره في توسع. ليش ما تنشا كل محافظه فيها غرفه تختلف عن الغرفه؟ في غرفه حاليا موجوده تكون هي في العاصمه. وهو بالاساس شنو دور غرفه التجاره؟ يعني هو دورها مثلا استئناس الحكومه بارائها في القضايا الاقتصاديه. استئناس الحكومه تستأنس دائما في القضايا الاقتصاديه، تقدم لهم القانون وتنظر فيه.
في موضوع يعني خلينا نقول الوكالات الخارجيه لكن انا اتكلم الان يا اخي احنا ما نقول غرفه واحده. ليش ينزعجون؟ الان في محافظه الاحمدي محافظه كبيره تصير فيها غرفه تجاره مستقله. محافظه الجهره تصير فيها غرفه تجاره مستقله. الفروانيه غرفه تجاره مستقله. تدري كم عددهم؟ اللي عندهم رخص بشكل رسمي غير اللي ما راح يسجلوا بغرفه 70,000 كويتي 70,000 شركه عفوا 70,000 شركه. اي فانا اقصد انه ليش ما يعني كنوع من التشجيع بس ما راح يرضون يبون الغرفه واحده. لكن انا كمواطن كويتي بقول انه ليش ما تكون غرفه بالاحمدي وبالجهره. هذا الامر ما راح يبونه ما يبونه ولا يبونه يصير. لكن حقيقه الامر ان هذا الامر راح يسحب منهم بعض الصلاحيات. لو تقدم قانون مثل هذا تعتقد يمشي يمر؟ باذن الله. شو المشكله؟ وما يقدرون ترى يعلنون بالعلن انه ضد غرفه التجاره تكون 6 مثل ما هو معمول ترى بالخليج. ترى بالخليج المحافظات نعم الخليج مو نفس المحافظات. ما يعني غرفه تجاره الرياض، غرفه تجاره دمام، الامارات غرفه تجاره دبي، غرفه تجاره ابو ظبي، احنا بنسوي نفس الطريقه. شو المشكله عندكم؟ هم ما راح يعلنون بالعلن انهم ضد لكن انا راح اتبنى هذا الشيء وتكون الغرفه التجاره 6 فروع 6 محافظات. طيب دكتور، بما انك انت ذكرت استحقاقات مجلس الامه القادم، في المقابل هناك استحقاقات على الحكومه ايضا. نعم. شنو هي؟ والله شوف، يعني اول شغله مهمه يعني لازم اذكرها قبل البدايه في موضوع الحكومه او الادوار المطلوبه من الحكومه القادمه. الشعب، واقول حق الشيخ احمد النواف سمو رئيس مجلس الوزراء الشيخ احمد النواف، الشعب ترى متفائل فيك. ومتفائل لسبب شاف خطواتك الاصلاحيه اللي كل شيء فيها. في شغلات الشعب الكويتي شافها بأم عينه. شاف قضيه منع النواب السابقين من الذهاب للوزارات، في المقابل طلبت من المسؤولين فتح مكاتبهم. شاف قضيه مرسوم الضروره في قضيه البطاقه المدنيه. شاف الان جهد وزارة الداخلية في مكافحة شراء الأصوات. في أمور كثيرة. فالشعب الكويتي أنا لمسته ترى بالدواوين، الشعب الكويتي متفائل بالقرارات الإصلاحية اللي قاعد يقوم فيها أحمد النواف. بس إلى الآن هذه قرارات كلها تعتبر إدارية على بالضبط. المستوى الإداري بالضبط. وقرارات يعني خلينا نقول مؤشر، وإن كان بطيء بس مؤشر في إصلاح. أول نقطتين قدام رئيس الوزراء القادم سواء أحمد النواف سمو الرئيس أو أي شخص أو رئيس وزراء آخر، وصار أتوقع يعني واضح أن أحمد النواف، فالكلام موجه للرئيس الوزراء القادم. أول شيء أنت عليك، أول مسؤولية تقع عليك في اختيار الوزراء. يعني قضية المحاصصة كلمك فلان ولا كلمك، هذه شفناها في الحكومات السابقة وعرفنا التجارب في قضية شلون وزر البعض. اليوم أنت لازم تختار رجال دولة، رجال في مرحلة مهمة من تاريخ الكويت السياسي. الأمر الآخر لازم تعرف أن مو بس عند اختيارهم تقف العملية، حتى الآن في عملك مع الوزراء. ترى البعض يعتقد أن إذا مثلا رئيس وزراء النواب هم اللي يحاسبون الوزراء. لا، مو صحيح. المحاسبة الأولى للوزراء من رئيس الوزراء. يفترض هو اللي يحاسبهم في مجلس الوزراء على تقصيرهم قبل أن يحاسبهم النواب. هذه النقاط المهمة. في شغلات يعني الشعب الكويتي يبيها من أحمد النواف، الشيخ أحمد النواف رئيس الوزراء القادم، يبي نقاط مهمة جدا. بس أنا قبل لا أقول بس بوضح بعض النقاط بشكل يعني الشعب الكويتي يعلم. ترى الشعب الكويتي أبو فارس، كلام المشاهدين، ترى صاروا دقيقين يتابعون كل شيء. يعني لما تجي تقول تقرير الشال وتقرير كذا، يمكن قبل يعني كان يقولها واحد بس من السياسيين وينسبونه، شايفينه ويحطونه ينسبونه للسياسي، ينسبون هذا التقرير. والله قال مثلا النائب السابق فلاني انه كذا، الان ينسبونه للمصدر نفسه. تقرير الشال شو يقول؟ ان فوائض بعد سعر البرميل في موازنه 2020 23 في شهر 8 هذا فقط السعر كان $65 بينما السعر المتوسط كان 104، بمعنى ان هناك فوائض 10 مليار دينار فوائد. الشعب يشوف ان هذا تقرير الشال ان هناك فوائد. في امر اخر ويبي يعني اليوم ترى الشعب الكويتي لا يصورون البعض انه والله الشعب الكويتي انه شعب يعني مرفه
لا في شعب، ترى في شعب نسبة كبيرة مديون ترى. وشوف ان الكويت في الحكومات السابقة تقرض بعض الدول وبعد سنوات تسقط هذه القروض عن الدول. فانت شنو عندك مشكلة انك تعيل الكويت؟ انا ما اتكلم عن قضية تكسب ما تكسب، انا اتكلم عن ناس قاعد نلمس هالشيء عندهم. وفي مجموعة انك تشير الى اسقاط القروض. بالضبط انا اتكلم عن الان في مجموعة الحين، لما اتكلم الان عن اسقاط القروض في مجموعة تنام 5 سنين، ولما تتكلم عن اسقاط القروض يطلعون الخبير اللي ما ادري شنو ورئيس غرفة ما ادري شنو، وان هذا يخل باقتصاد الكويت. هذول ينامون ما يقومون الا اذا طلعنا في موضوع اسقاط. وهذا اسقاط القروض عن منو؟ انت ما تكلمت الفعاليات هذه الاقتصاديه، ما تكلمت عن اسقاط قروض الحكومه للدول الاخرى، بس لما تجي على المواطن فانا اقول الشيخ احمد النواف، الناس يشوفون الفوائد الماليه وفي النهايه الكويت اولى بعيالها وفلوس الكويت للكويت. الامر الاخر اقول له اتمنى ان المستشارين اللي عندك ينقلون لك كل شيء قاعد يصير. يعني انا اليوم مثلا صباح الاحمد انا متقدم الساعه بس ما ذكرتها، مقدم انشاء جامعه ام الهيمن. الان يعني افترض المستشارين والمسؤولين يعرفون، انا يعني جيت دواوين وزرت دواوين صباح الاحمد يبون جامعه ومستشفى، ترى مو شغله كبيره، يبون جامعه ومستشفى، يبون طريق السادس 6:30 يوصل. هذول ترى يعني هذه حاجات الناس المفروض تكونوا انتم عارفينها. فقضيه المعلومات المهمه. اليوم بتكلم عن ديوان الموظفين وديوان الخدمه المدنيه. هذا قبل على وقتنا ديوان الموظفين. ترى في 2 دكاتره قاعدين ينتظرون ما تعينوا. فالماجستير 31 حاليا. الجامعيين وهو العدد اللي يخرج 3000 على قوائم الانتظار. بالضبط. العدد كله الان، العدد كله تقريبا، مو تقريبا، عدد تحديدا الإناث اللي قاعد ينطرون وظائف 4909 كويتية تنتظر وظيفة. الكويتيين 3000، الذكور عفوا 3409، التوتل 8318. أنا بس بعطي أرقام. هل يعتبر هذا الرقم يعني مؤشر خطير؟ طبعا هذا الرقم ترى تاريخ 30/6/22، 30/6 قبل شهرين. بس بعطيك رقم بقول حق يعني الحكومة هذه، الشيخ أحمد النواف والوزراء، هذه طبعا إحصائيات الجهاز المركزي الدولة كلها طالعة بشكل رسمي. هذا التقرير راح أقرأه الآن في 30/6/21. بتكلم عن القطاع الحكومي. تدري كم خليجي موظف في القطاع الحكومي الكويتي؟ 5000. 5000 خليجي. 5000 خليجي، هذه إحصائياتهم في 30/6. احنا ايش قلنا كم الكويتيه ملاقيه وظيفه؟ 4900 يعني 5000. زين. كم دول عربيه اخرى في القطاع الحكومي موظفين وفق تقرير الحكومه؟ كم من مواطنين الدول العربيه موظفين في القطاع الحكومي؟ عددهم 47000. كم عدد الدول الاسيويه غير عربيه؟ 34000. دول افريقيه غير عربيه 244. دول اوروبا 522. دول امريكا الشماليه 432. امريكا الجنوبيه 39. استراليا موظفين هنا بالحكومه. استراليا ونيوزيلندا غير مبين الجنسيه 2784. هذا تقريرهم. شنو غير مبين الجنسيه؟ بدون. يقول بدون. ليش تقول غير مبين الجنسيه؟ الجمله كم؟ التوتل 90,000 وافد موظف. هذا 90,000 وافد. بس في عندك قطاعات انت محتاج فيها وافدين. انا ما اتكلم. الصحه، التربيه، بعض القطاعات انت محتاج فيها انك تعين وافدين. في الاردن كدوله اطلعت على، ويمكن في دول اخرى، في الاردن ديوان الخدمه المدنيه عندهم اذا جاء مثلا اردني بيقدم على وظيفه معاه دبلوم زراعه مثال، ورحت انا كتاجر اردني بوظف وافد عندي بالشركه، فلما جيت بطلع له اجراءات الاقامه ما يطلعون لي، يقول انك انت جبت وافد معاه دبلوم زراعه، بينما عندنا احنا في اردني معاه دبلوم زراعه هو لحق في الوظيفه. في الكويت هذا كلام موجود بس مش مطبق. لا يطبق. فانا اليوم لما اتكلم عن احصائيات في موضوع التوظيف، يعني احصائيات يعني تخرف. انا اتكلم عن ان صباح
احمد النواف. اليوم الشعب عنده مشاكل، عنده ديون. اليوم الشعب عنده مشاكل في التوظيف. اليوم الشعب عنده مشكله في الاسكان. فلذلك الكلام الاخير على جزئيه الحكومه، احنا نتعامل معك وفق الماده 98 من الدستور. على رئيس الحكومه فورا تقديم خطه العمل. لا تقدم لي خطه عمل وسنقوم باذن الله بحل المشكله الاسكانيه. الخطط الانشائيه هذه ما تفيد. احنا نبي تواريخ في خطه عمل حكومه والتنفيذ. تواريخ والتنفيذ. اما تحط لي شغل انشائي انه والله سنقوم بحل القضيه الاسكانيه، سنقوم بحل قضيه البدون، سنحل بقضيه الجامعات. في شغلات كثيره. انا قاعد احس ان هناك في نفس اصلاحي، لذلك قاعد نتكلم. نتمنى يكون لنا صوتنا له صدى عندهم وننبه. اليوم ترى ابو فارس كل الكويتيين ما يحلمون ان الجزر الكويتيه تكون يعني فيها مثلا ترفيه، تكون منتجعات سياحيه. منتجعات. عيالنا الصغار الان شو يقولون؟ بنروح البحرين ولا بنروح كذا ولا بنسافر برا. ليش الكويت ما يصير ليش ما يصير في الكويت ترفيه؟ ليش ما نهتم في الجزر؟ ليش ما نهتم في الجامعات، في المدن الاسكانيه؟ احنا ترى تدري من اللي ضيع الكويت ابو فارس؟ العجز الاكتواري. اهل العجز الاكتواري ذول، العجز الوهمي. وهل بعد وياهم اللي هم الدوره المستنديه. شفت هذول اهل العجز الاكتواري والدوره المستنديه هم سبب تعطيل الحياه في الكويت. هذول اكثر ناس ينظرون بالكويت، يسمعون كلام. واذا قلت له قال والله في الدوره المستنديه احنا ما نقدر. انا اقول الناس متامله فيك يا ابو نواف. الشيخ احمد سمو رئيس مجلس الوزراء متامله فيك. الناس ترى محتاجه القروض، محتاجه السكن، محتاجه الجامعه، محتاجه الترفيه. احنا في 10 سنوات كان في امور كثيره، الان نبي كويت افضل. وباذن الله متفائلين معك دكتور. الله يطول بالعهد الجديد وبالحكومه الجديده ايضا. انا قبل لا اختم عندي سؤال مهم. يعني ملف العفو الى هذه اللحظه لم يغلق بالكامل. ملف سجناء الرأي أيضا إلى هذه اللحظة لم يطوى هذا الملف. هل عندك تصور لحل هذين الملفين بحيث أنه ما يصير عندي مشكلة ثانية ومهجرين ثانيين، وما تصير عندي مشكلة رأي أخرى وينسجن على أثرها صاحب الرأي؟ نعم، أنا قلت إصلاح يعني تعديل كل القوانين. ما تتم إلا بتعديل كل القوانين، لكن حنا الآن عندنا استحقاق سريع. قلت هذا أثناء تسجيل الانتخابات أن الشيخ أحمد النواف يعني ليش التأخير في قضية إصدار عفو عن المساجين السياسيين وعن المهجرين؟ ليش؟ يعني يفترض الآن ولا يكون هذا الملف عرضة للمساومات بالضبط السياسية. يعني بالضبط، يعني هذا وفقا للدستور. إذا لم يكن عن طريق مجلس الأمة فيكون عن طريق سمو الأمير. صحيح. عدل ولا ما عدل؟ فلذلك شو المانع؟ احنا اليوم ترى نحس بمعاناتهم كلهم خارج الكويت، ترى مهجرين. يعني احنا حسينا بمعاناة اخواننا المهجرين في تركيا 3 سنوات، وحاسين في معاناة اخواننا الان. ترى بعضهم الان مهجرين 9 سنوات 8 سنوات خارج الكويت وشباب صغار. فانا اتمنى ان الشيخ احمد النواف سمو رئيس مجلس الوزراء ان لا تاتي الانتخابات الا مراسيم العفو عن المهجرين والمسجلين يعني خالصه. وهذا هو اللي يتمناه ويتمناه سمو الامير ويتمنى كل الكويت، عوده عيالنا المهجرين، خروج عيالنا المساجين باذن الله. دكتور خالد شخير المطيري مرشح الدائره الخامسه، يعطيك العافيه وشكرا لك ولوجودك معنا اليوم. الله يطول بعمرك ويحفظك يا ابو فارس. حياك الله. في امان الله.